السلام، مرحبا بكم في فيديو جديد واهلا وسهلا بك اختي. ولا شتي ولا وصلتي لهذا الفيديو ولا دخلتي لهذه القناه، كنتمنى انك تشتركي فيها وتفعلي الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد وباش تدفعوني، امين، انا باش تدفعوني، باش تشجعوني انني مازال نحط فيديوهات اكثر واكثر. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم اختي، هذا جهدي. المهم اختي، اليوم صباح الجو، شنو نقول لك؟ البارح اليوم رحنا دابا حنا راه شهر 8. ايوا اختي، البارح صبات الشتا ديال شهر 11، الشتا ديال بصح. يا مور كنهز التليفون كنبغي نسجل، دايرة معايا contrat، سجل انا تبكي هي. دابا انا حيد التليفون من يدي نحطو، والله ما تبكي، هي كتفرج ودايره عقلها. داكشي عندنا من المقلوب. ايوا هذا ما كان اختي، حنا يلاه تغدينا. ايوا اختي وساليت ويلا غادا نجمع كوزينتي، باقا مجموعه. شوفي قروينه، شوفي واحد البيت اختي، واحد البيت. نيستوس نيستوس، بغا شي حاجه. شنو هي الحاجه؟ كابلات. ها؟ كان كابلات، كابلات. كابلات. Evet. طابليت. Evet. طابليت. Evet. Tablet var orada. Sen şimdi izliyorsun televizyon. Ama anne. Ama ortada yokta tablet var. Mutfakta tablet var. Evet. Hangi tablet var? يلا زيدوا معاها. عرفت شنو بغات؟ لغة الأطفال اختي، ما نعرف شنو بغات، شنو بغيتي؟ ما تبغي ما تخلينيش بنسجل دابا، بقيت بحال هكا ناريات. المهم يا اختي، اش غنقول لك؟ دابا هي جاتها على ايوا اختي، بقات فاتحاني تغسل البسكويت. دابا راه حاطاهم في يديا باش تسالي واحد نعطيها الاخر بما صورت انا. يا اختي اش غندير؟ الحيلة الحيلة احسن من العار. المهم كما قلت لك اختي، انا يعني فرخ فرخ وما بقايلاش فرخ. المهم قلت لكم البارح راجلي كان جالس في البالكون. انا بعدا جاتني ماشي عاديه، ما نعرف واش عاديه. انا شخصيا ما جاتني ماشي عاديه. عيط لي، خفت. هو كان جالس في البالكون كيكمي، وموراها كنسمع الصوت ديالو، كنسمع هذا هو خرج من البيت وبقى كينكنك، يعني كينقر في المراح، بقى غادي وتنقر، غادي جاي تنقر. المهم ما علينا، كل مرة كنفكرها ما تملي يدي ضراتني. المهم مرة مرة كنفكرها ومرة مرة كنديها، انا كنديها نص ساعه، نص ساعه، ساعة الا بحال هكا، كنديها للطواليت وهكا وهي غادا. المهم رديت دابا، رديت كلشي، رجعت درت ال fauteuil، رديت عليهم داك اللعيبات ديالهم كما كتشوفوا و صافي. يعني الثقة عندي فيها، عندي دابا انا ثقت بنتي، والله اعلم، ماشي مشكل واخا في الصف ها. Salata istiyorum. سلطة yeni verdim salata. Salata ver. Tamam vereceğim، bekle. ايوا اختي، انا كنقول لك كما قلت لك، ايوا اختي البارح شوفوا هذا البيت ديال لوسي، سبحان الله العظيم، ما كيتجمعش هذا البيت، ما كيجمعوش نهائيا. ما جمعتوش انا ما كيتجمعش. الحوايج كيحطهم كيلوحهم هنا ويلوحهم هنا ويلوحهم هنا، الروينه. ما كنحملش نشوف هذا البيت اصلا، ما كنحملش ندخل ليه، لان دخلت ليه ما كنحملش نخليه كما هو، وما كنحملش نولفو ديك القضية ديال انه هو يرون وانا ولا نقي من موراه. Tamam vereceğim. داكشي دابا هو ولف، دابا راه تقريبا عام وهو معايا، فولف انني انا نجمع وهو يرون، ومبقاش كنحمل ندخل لداك البيت. الا دخلت كندخل نقاد غير مثلا بغيت نشر ولا شي حاجه، كنحيد داك النشار اللي نشف وكندير النشار اللي باغا نشرو، حيت داك البالكون واخا فيه هاد البالكون هذاك ما كنشرش فيه، لانه في داك القنت هذاك بالضبط، هذاك القنت اللي تما، حيت جاي يعني من هذاك الجهه، يعني ما مدور ليها لا زاج لا والو. البالكون عندي مدور ليه لا زاج لا والو، فمن الجوايه بجوج معريان وجات دار شوكه. فملي كندير كنشر الحوايج كيطيروا، ما كنقدرش، كنزعمش، يعني. كنشوف هكا كيطيروا، مرة شفتهم هكا كيطيروا، فما زعمتش مازال نبقى ننشر فيه. كنشر وديما تيقول لك لا، علاش كتنشري ليا في ديك النشاره؟ نشري ليها، تيقول لي علاش كتنشري؟ نشري في البالكون. اختي ولينا في دارنا، ولينا كنعطيو كتقولي زعما كتعطي في الاعذار وتقولي لا، ما نبغيش ننشر في البالكون، نشر تما. المهم اختي البارح بدا كيغوت علينا على التلفازه لحقاش كنا مجهدين، وهادشي اللي جاب ليا التمام. وقولي اختي انتي، واش هو عنده الحق ولا ما عندوش الحق؟ كنا شاعلين تلفازتنا وجالسين شويه، غادي جاي غادي جاي كينقر. ملي راجلي كان في البالكون ما سمعوش، انا سمعتو، ما قلتش ليه لا مالك لا حتى شي حاجه، حيت داكشي شغلو هذاك، بغى يهضر يهضر، ما يبقى يهضر حتى غدا الصباح. انا ولات عندي واحد العقلية ما بقاش كما كنت. واش واحد يعني شي واحد اللي بقى ينك ينك عليا باش نوض ونتناقش معاه ولا هذا، ما بقاتش عندي ديك العقليه، ما بقاتش. المهم اختي، ناض داك ينكنك اللي غادي جاي كينكنك. شحال غتكون الساعة هذيك؟ غتكون شي 11 الا ربع، 11 ديال الليل، والتلفازه كان الصوت ديالها عادي، ما مجهدش زعما، فهمتوا؟ ما ماشي مجهد زعما. قلت لكم التلفازه مجهدش، وانا نتفكر ان راه كتكون ال copyright على التلفازه، وعلى باش مشيت نقصها باش تعرفوني الذكاء. المهم قلت لكم وبدا غادي جاي غادي جاي. واحد اللحظة ما داها في حتى حد، ما تسوق لي حتى حد، قسما بالله. ويمشي عيط لراجلي، عيط لي ويقول لي نقص من داك التلفازه، انا باغا النعاس، انا فايق بكري. بدا كيغوت عليه وانا كنشوف، حيت اصلا مني عيط لي في التليفون خرج من البالكون، ديك اللعبة ديال واش كاين في الدار ما كاينش وهادي ديك اللعيبه. وملي جاوبوا حدايا في الصالون ويقول ليه نقص من التلفازه، انا باغا النعاس. انا اختي في دارنا ولينا كنتحاسبوا. المهم اختي، هذا ما كان خليك.